يسعدني أن أقدم إليكم خطيبنا التالي أبرار الحق من الصف الثاني من قسم الإعدادية ليلقي خطبة وجيزة حول الموضوع بر الوالدين. الحمد لله الذي هدانا للإيمان ومن خلقه اصطفانا، وصلى الله تعالى على عبده ورسوله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، رئيس حفلة المبجل وأساتذة الكرام وزملاء العظام، أريد أن أخطب بين أيديكم عدة كلمات حول الموضوع بر الوالدين، فالرجاء منكم حسن الاستماع. قال تعالى: ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. من يفعل الخير لا يعدم جوازيه، من يفعل الخير لا يعدم جوازيه، لا يذهب العرف بين الله والناس. أيها الإخوة الأكارم، جبلت النفوس على حب المخير المحسن، وتعلقت القلوب بالمنعم المفضال، وليس أعظم إحسانا وأكثر تفضلا بعد الله أحد من الوالدين. ولهذه الأهمية البالغة ذكرهما الله بعد ذكره، وقرن حقوقهما بحقه، وذكر بلاءهما في تربية الأولاد وإيجاد الخلق وبدء النسمة، وأوصى بهما إحسانا وبرا. يقول عبد الله بن عباس رضي الله عنهما: 3 آيات مقرونات ب3 لا تقبل واحدة بغير قرينتها. الأول: أطيعوا الله وأطيعوا الرسول، والثاني: أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة، والثالث: أن اشكر لي ولوالديك. فمن شكر الله ولم يشكر لوالديه لم يقبل منه عمل، فرض الله في رضا الوالدين وسخط الله في سخط الوالدين، فللإحسان إلى الوالدين أمر عظيم وفضل كبير. أيها الإخوة، تأملوا من هما سبب وجودك في هذه الحياة. تأمل ثم تأمل من حملتك في بطنها 9 أشهر وهنا على وهن، حملتك كرها ووضعتك كرها، ومن أرضعتك من ثدييها، من سيرت عليك عند مرضك طول الليل، ومن هماك في كل خطر، ومن أرشدك وعلمك، ومن رأت فيك بهجة الحياة وزينتها. تجوع هي لتشبع أنت، وتسهر هي لتنام أنت، وتتعب هي نفسها لتستريح أنت، فهي بك رحيمة وعليك شفيقة. أفليس من واجبك أيها الإنسان أن تكرم أبويك وتحترمهما وتعترف بجميلهما وتقوم بخدمتهما؟ لقد أرشدنا الله إلى بر الوالدين، بل أمر بذلك أمرا قاطعا، وقال: ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن، وقال: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. بر الوالدين أفضل الطاعات وأعظم القربات. جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إن أبوي قد ماتا، فهل بقي من برهما شيء؟ قال: نعم، الصلاة عليهما، يعني الدعاء والاستغفار لهما وإنفاذ عهدهما من بعدهما. قال الشاعر: عليك ببر الوالدين كليهما، عليك ببر الوالدين كليهما، وبر ذوي القربى وبر الأباعد، ولا تصحبا إلا تقيا مهذبا، ولا تصحبا إلا تقيا مهذبا، عفيفا زكيا منجزا للمواعيد. اللهم اجعلنا من الذين لا يعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا. أكتفي بهذه الكلمات، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.